الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ المهم اليوم خرجنا هاد الصباح ندير واحد شوية la marche ومعايا الحفيده الصغيرة ديالي. ايوا وقلت بغيت ندير فيديو، كنلعب في ال chantier، ما بغيتش نطلع الفوق ولكن الدنيا خاوية ما شاء الله. الصباح تتكون الدنيا شوية خاويه، كلشي مزيان. المهم شحال هادي ما درت لكم فيديوهات، جيت غبرت، داتني الخدمة تاع رمضان. ايوا ماشي مشكل، ايوا نشارك معكم هاد الاجواء ديال الصباح. كي دايرين؟ الحمد لله والشكر لله. شوفوا ما شاء الله، شوفوا على الطبيعة كي دايرة، الوريضات ما شاء الله ما شاء الله. المهم قاعدين غادي ما شاء الله وتيزيان. شفتوا؟ شوفوا ما شاء الله على خضوريه ما شاء الله. المغرب راه كله خضر هذا العام ما شاء الله. غير خليها. المهم الناس اللي كيعرفوا اكادير هنا عند حديقة الطيور، شو كيردوا دابا ما شاء الله. هي هاد الحديقة راه باقي كتصلح، باقي ما داروا فيها حتى شي حاجة. المهم هنا الدنيا غزاله، ولات غزاله ما شاء الله. كتسمع غير الطيور. الناس اللي خارجين دابا الصباح، غير الناس اللي خارجين دايرين la marche صافي. الوليدات ما كيقراو نهار السبت يخرجوهم داك الصباح تاع السبت. المهم الجو زوين، الدنيا ولات غزاله ما شاء الله. باش دابا هنا كيردوه داروا كامل بحال هكا. المهم الدنيا كلها ولات، دابا وليتي كتمشي كتغبر شهر شهرين كتجي تلقى كلشي تبدل ما شاء الله. والنقا، الطوبيسات كاينين الفوق هنا راه تحت القنطرة فين كاين حديقة الطيور. حديقة الطيور شفتوها هي كيصلحوها، تصلح. وفي الليل كلشي هاد les spots اللي في التحت كيشعلو، كيولي عاوتاني واحد المنظر زوين بالليل هنايا. وهاد الحديقة راه شحال هما كيصلحو فيها، ولكن راه واحد المساحة كبيرة. يبان لكم التليفون تيتزعزع، ها شاده poussette بيت كنصور لكم بيت. شفتوا؟ الدنيا غزاله هنا ما شاء الله. هنايا دابا وصلنا هنايا تحت القنطرة صافي، غنخرجو نكملو على الطول ونخرجو للبحر. هادشي كنقول للناس اللي ما عارفينش، ماشي الناس ديال اكادير ولا حتى الناس ديال اكادير اللي كاين في الغربة وتوحشوا، كنوريهم راه الدنيا راه مزيان، تصلحات وتقادات وما شاء الله ولات غزاله ما شاء الله. حنا وصلنا للبحر. هو مرة غيمشي معايا خالي. ياك؟ الدنيا ما شاء الله. جوج نعسات. يلا فيق راه وصلنا للبحر. الجو زوين والدنيا خاوية، كلشي زين ما شاء الله. الدنيا ما شاء الله. شنو كاين صحاب الناس اللي كيديروا la marche صافي، هما اللي كاينين كيديروا ال sport. حنا وصلنا la côte، كاين واحد البرد داك الفوق شويه، هنا لا، وصلنا وكاين البرد، كاين الجو زوين. صحة والسلامة حبيبتي. صحة، جا البرد، جا البرد كثير، لا تتشهق مسكينة. المهم اكادير، مرحبا بكم عندنا في اكادير. اكادير ولا زيان ولا ما شاء الله غزال. مرحبا بالناس ديال الغربة والناس المدن الاخرى عندنا. شفتوا اكادير غزال. هاد البلاصة دايرين فيها الالعاب تاع الدراري الصغار، ماشي الصغار، الالعاب الناس كيترينيو. حتى انا مشيت مع الدراري الصغار. تريني بلا ما تدور. كاين لهم هادو، كاين هادي، المهم هنا حدا ال parc، هنا حدا البحر نيت. شفتوا دابا كاين هنايا، كاين ديك البلاصة داك الفوق كانوا الناس تيجيو تيجلسوا في داك ال gazon، كيجيبوا قهوتهم كاسكروت وداك الشيء، ولكن الناس الله يهديهم كيكرفسوا هذاك الشيء، ولاو مانعينهم، ما باقيش تيجلسوا تما. شفتوا دابا تيبان زوين ما شاء الله غزال. كيكون كل واحد كيدير كاسكروت ديالو ويجمع بلاصتو وينقيها، حتى الجلسة فيه كتجي، كنا كنجلسو فيه حنا كتجي فيه الجلسة زوينة. هادشي اللي كاين. المهم اكادير يا اكادير، يا سلام يا سلام سلم ما شاء الله. داير ال parking حدا البحر. حنا راجعين، حنا خرجنا نتمشاو غير شوية، راجعين دابا. حنا قريبه لينا هاد البلاصة، مخرجه حفيدتي حتى هي تشم شوية الهواء ديال اكادير قبل ما ترجع لمراكش. ايوا هادشي اللي كاين. المهم الدنيا زوينة غزاله. وهذا ال parking هذا تاع الطوموبيلات، حنا جينا قبيلة من لهيه، دابا نطلعوا من الفوق هنايا ان شاء الله، حيت حنا اللي قال هذا كل الطرق تؤدي الى روما، كاع الطرق كيمشيو كيديو لدارنا. هادشي اللي كاين. نطلع لذاك الفوق ان شاء الله ونوريكم الجهة الاخرى كي دايرة. المهم هنا راه غزال بلاصة حتى هي، كاين ال parking اللي فيها الالعاب، ها هي en face مع ديك البلاصة اللي قلت لكم قبيلة، هي en face معاها. شفتوا البلاصة اللي قلت لكم، هاني قربت ليها دابا، راه كاين حداها. شفتوها كي دايرة ما شاء الله، كلها خضرة وكلها زوينة، وكانوا الناس قلت لكم كيديروا فيها كاسكروت، تيجلسوا هنايا وكلشي، ولكن دابا على البحر قدامنا. والبلاصه اللي قلت لك فيها الالعاب ديال كيترينوا فيها الناس هي هادي. حنا نطلعوا مع الطلعة ان شاء الله وغادي نمشيو للدار. كاين الورد، كاين الابيض والموف، ويا سلام سلم. الحمد لله على نعمة سيدي ربي علينا بهاد الشتا هاد العام، ولات الدنيا خضراء. حفيدتي يعني نعاس وبات تبكي تبكي. المهم انا نطلع للدار. المهم هنا غنسالي معكم الفيديو، تنعاود نخرج عاوتاني ان شاء الله. خرجت بالليل نوريكم الاجواء في اكادير بالليل كي دايرة. شفتوا الدنيا كي دايرة، هنا كلشي داير بحال هكا، ولكن الناس الله يهديهم ما تيخليوش هادشي يبقى هكا زوين. يلاه حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.